وخسرنا بعض، بطلنا نتلاقى، صرنا بعاد كتير بعاد. شو سهل البعد، بطلت احكيلي، بطلت احكي لك، بطلت تعال. مرحبا واهلا وسهلا فيكم. لكل الجديد بالقناة أعرفكم عن حالي. بالأول اسمي سلطانة تميمي. عملت هاي القناة لحتى أشارككم خبرتي بمجال الميك اب، العناية بالبشرة والعناية بالشعر، وكمان أنا بحط أشياء فلوجز من وقت لوقت بهي القناة بهدف التغيير والتنويع. الفيديو لليوم هو ميك اب توتوريال مستوحى من الجميلة مايا دياب بغنية خسرنا بعد الأخيرة. الميك اب الخفيف صعب، على الرغم من انه كتير ناس بيفكروا انه الميك اب الخفيف هو سهل. انا برأيي الميك اب الخفيف صعب لانه بدك تنتبهي على كتير تفاصيل بالميك اب، على ادق التفاصيل. اللي ميز هيدا اللوك العيون، الكحلة، الدراماتيك، الرموش، وكمان الكونتور. مايا دياب معروفة بالكونتور، هي كتير بتحب الكونتور. هي كمان بتحب الميك اب البرونزي، يعني لو تلاحظوا انه اغلبية اللوكس تبعونا ميك اب برونزي، هي بتحب البشرة السمراء. مايا دياب قليل لنشوفها انه هي طالعة بمكياج ملون، بس انا شفت لها مكياج ملون لاول مرة صراحة، نادرا ما اشوفها بمكياج ملون وتحديدا ازرق. كان كتير حلو، حبيته. حطيت هيدي الصورة بالانستغرام، واغلبيتكم تقريبا فوق 80% صوتوا يس بدهم توتوريال لهيدا اللوك. سو بليز ما تنسوا تشوفوا التوتوريال اللي رح ينزل بعد يومين 3 تقريبا. وهلا بدي لكم شغله كتير مهمه، بليز ما تنسوا تشتركوا بالقناه قبل ما تطلعوا، تعملوا لايك لهيدا الفيديو اذا عجبكم، لحتى اعرف انا شو الفيديوز اللي انتم اكتر شي بتحبوها من خلال اللايكس اللي انتم تحطوا لي اياها. وكمان بليز شاركوا الفيديوز تبعوني مع رفقاتكم لحتى تساعدوني اني انا اكبر القناة، بنفس الوقت تساعدوا او تشير او تشاركوا المعلومات اللي موجودة بهيدا الشانل مع رفقاتكم الصبايا. سو هلا خلينا نبلش التوتوريال. من بعد ما رطبت بشرتي ونطرت تقريبا شي نص ساعة مينيموم لحتى تمتص البشرة كل المرطبات، استعملت برايمر ووتر من سماش بوكس، وبعديها دغري استعملت الفاونديشن من تو فيست بورن ذس واي، اللون اللي استعملته وارم بيج. بعد ما دمجت الفاونديشن منيح دغري بعديها حطيت لوس باودر من هدى بيوتي، اللون اللي انا استعملته اسمه بنانا بريد. بعديها اخذت ريشة كتير كبيرة ونفضت كل الزيادة من اللوس باودر. عملت حواجبي وكالعادة استعملت من أناستازيا بيفرلي هيلز ديب براو دارك براون، وطبعا اليوم كثفت حواجبي، يعني عملتهم عراض شوي لحتى يناسبوا او عم بستوحي، لانه انا الميك اب هيدا من مايا دياب. سو مايا عادة بتحب الحواجب العراض، بس طبعا مايا عملتهم فاتحين، انا ما صبغتهم، بس حاولت فتحهم بالمسكرة من ماركة بنفيت، المسكرة اللي استعملتها لحتى فتح شعر حواجبي. بس مثل ما قلت لكم لانه انا شعر حواجبي غامق، سو ضلهم اغمق مقارنة بمايا. والباليت اللي استعملتها لليوم اللي عم بحبها كتير اسمها ريلودد من ايربن ديكاي. اخذت هيدا اللون اللي هو بيج مطفي، بيج على بني، يعني فيكم تقولوا تقريبا 3 درجات اغمق من لون بشرتي. وجبت بلندنج براش صغيرة من سيجما، بلشت بالزاوية الخارجية واتجهت كأني عم بعمل بنانا باتجاه الزاوية الداخلية، بس طبعا راح أعمل الكريس، راح حدد الكريس من الخارج. الزاوية الخارجية راح يكون أغمق ويبلش يخف اللون تدريجيا. طبعا ربع العين الخارجي راح يكون غامق بهذا الشكل، يعني ربع العين الأول رح يكون كله من فوق لتحت الزاوية الخارجية غامقة. طبعا أخذت هلأ بلندنج براش وعم بدمج بواسطة ريشة دمج كبيرة، وبحط اللون بواسطة الريشة الصغيرة مثل ما شايفين، برجع أدمج بواسطة الريشة الكبيرة. لاحظوا مايا اللد تبعها أو الجفن المتحرك فاتح، سو أخذت هيدا اللون الأبيض، يعني أبيض على بيج، وحطيته على الجفن المتحرك. لأول ما حطيته حسيته كتير فاتح، أنا ما بدي إياه هالقد فاتح،
طبطبت بالكمية هي ذاتها على العينتين، استعملت نفس الكمية للعيون الاثنين. ولا أخذت البلندنج براش هي ذاتها اللي استعملتها من سيجما E25 ودمجت حدود اللون الأبيض بهيدا الشكل. التركيز بهيدا اللوك على الايلاينر الأسود والرموش مثل ما قلنا. أخذت راحتي بالايلاينر، وطبعا هيدا اللوك لازم تكوني عم تعرفي تعملي ايلاينر. إذا ما بتعرفي تعملي ايلاينر بنات بليز اعملوا براكتس، اتدربوا، حطوا ايلاينر كل يوم لحتى تاخد ايدكم على الايلاينر. وحتى الريشة، يعني انتو مثلا انا متعودة على هيدا محمود سعيد لانه ريشته بتريحني، انتو لازم تعرفوا شو النوع اللي انتو عندكم ريشة، تختاروا ريشة مريحة وتعملوا براكتس كل يوم. مثل ما قلت لكم حطيت كحل يعني ايلاينر، ورجعت حطيت كحل اسود بقلب العين مدمع العين من فوق ومن تحت. رجعت اخذت هيدا اللون الشمري كإضاءة، وفيكم تستعملوا إضاءة وفيكم تستعملوا هيدا اللون. حطيته على الزاوية الداخلية مثل حرف السي من فوق ومن تحت. صبايا وانتوا عم تعملوا الايلاينر تأكدوا الزاوية تحت العين، شايفين محل ما انا حطيت هلأ الايلاينر، هيدي الزاوية لازم تتأكدوا ان هي مليانة لون اسود، لانه بس تطلعوا على جنب الناس بيشوفوا، انتوا ما حتشوفوها قدام يعني بالمراية مقابل، بس اللي بيطلع فيكي على جنب بيشوف. هلا احتجت اني انا نظف الايلاينر، حسيته انه منه ستريت، منه سيدة، يعني منه دغري هيك جاي خط سحبة وحدة. نظفت ورجعت حطيت لوز باودر. هلا اخذت هيدا اللون هو ذاته اللي استعملناه للدمج بالكريس، واخذت برش مسطحة من سيجما، وعم برسم حدد الكريس تبعي او خط الجفن، عم حدده تحديد. برجع ادمج، لانه لو تلاحظوا صورة مايا الكريس تبعها محدد. انا حاولت اني انا اعمل بالضبط نفس مايا عاملين للميك اب ارتست عاملها، يعني هو محدد بس نفس الوقت مدموج، هيدا الفن اللي فيه. هلا طلعوا تحت عين مايا مستعملة اسود ودمجته دمج. انا اخذت نيكد وان، اول نيكد هيدي اللي راحت على التقاعد اخذت هيدا اللون اغمق لون، واخذت البرش المسطحة هيدي، فيكن تاخدوا اي برش مسطحة عندكم، ورسمت على الرمش قريب كتير من الرمش. يعني هيدا بين الشعرات الرموش لازم تعبوها اسود، لانه لازم يبين كله دراماتيك، هيدا كله مغطى ما يبين فيه فراغات ابيض. حطيت الاسود بواسطة البرش المدموجة المشطوبة أو المسطحة. بعدين أخذت بنسل برش وهلأ عم بدمج، وأنا عم بدمج عم حط اللون البني اللي قبل شوي استعملناه للجفن، هو ذاته نفس اللون ما غيرت. وأنا عم بدمج مثل ما قلت لكم بنسل برش بغطى شوي بهيدا اللون البني، وعم بدمج الأسود. وهيدي الزاوية الخارجية مثل ما قلت لكم عم بسحبها، عم بوصل تحت مع الايلاينر، الدمج اللي تحت توصليه مع زاوية الايلاينر بهيدا الشكل. نفس العين عملت نفس الاسلوب، او عفوا تبعت للعين الثانية، عم حط الاسود قريب كتير من الرموش، بعديها بدمج بالبنسل برش. وانا عم بدمج بالبنسل برش بحط او بغط البنسل برش نتفة باللون البني اللي عم نستعمله هو ذاته. هون راح يبين الابليكيشن طريقته واضحة، وشايفين كيف العيون خط الرموش كيف بين اسود كتير غامق. هيدا اللون اللي استعملناه للدمج. هلأ لاحظوا كيف مايا معتمدة كتير بهيدا اللوك على الكونتور، ابتداء من الأنف إلى الشيكس إلى الجبين اكسترا. أنا هون بهيدا اللوك أخذت راحتي بالكونتور. وطبعا الكونتور الشيكس لو تلاحظوا مايا هيك بترفعه مثل حرف اليو، تعملوه من قدام شوي مرفوع لحتى تشغل الخدود. والجبين واضح جدا انه مايا عملت لها كونتور بهي الاتجاه من فوق، طبعا لانه كمان مايا جبين عريض. بتاخدوا اي برش بتريحكم بالنسبة للكونتور وتدمجوا مثل ما انا عم بعمل. انا البرودكت اللي استعملته من ألاماسكا كريمي،
بعدها أخدت لون ذاته اسمه باكت اللي هو من ناكد ريلودد أربن ديكاي، وكمان دمجت الكونتور فيه. تخيلوا قديه قوي هيدا اللون اللي اسمه باكت من ناكد ريلودد. استعملته للكريس، استعملته لتحت العين للدمج، وكمان استعملته للكونتور. المنطقة يلي بين الحاجب وبين الأنف كمان عملت لها كونتور. استعملت ذات اللون اللي اسمه باكت من ذات الباليت، هو ذاته اللي استعملته للعيون واستعملته للكونتور بهيدا الشكل. ومثل ما انتو طبعا عارفين الكونتور اعتماد كلي بالنسبة للوك مايا. كتير مهم انو انتو تعملوا كونتور تهتموا فيه. التحديد من دييغو رقم 75 لون لحمي. حددت شفايفي، طلعت لبرا شوي لحتى يكبروا، واستعملت حمرة من كلر بوب وحسيتها كتير فاتحة. رجعت يعني استعملت كذا لون صراحة لحتى أقرب من نفس اللون اللي مايا عملته، بس هو نيود عموما. وإذا أنتم ما بتحبوا التحديد يبين هيك محدد فيكن تدمجوه. بالنسبة لرموشي من تحت كمان استعملت ماسكارا. الماسكارا لليوم من لوريال بارادايز اكستاتيك. طبعا استعملت رموش كتير مهمة. استعملت كمان هايلايتر على الخدود، واستعملت هوت ماما من ذا بالم بلاش. الهايلايتر منه كتير قوي، يعني ما كتير مايا عاملة هايلايت لو تلاحظوا بالفيديو كليب تبعها. الهايلايتر لليوم استعملته من بيكا، هذا مشهور الهايلايتر، بس على التشيكس وعلى جسر الأنف وعلى منتصف الدقن. كمان استعملت رموش اصطناعية، وطبعا تأكدت انه الرموش اللي استعملتها اللي هي كات اي افكت، لانه لو تلاحظوا مايا هيك مستعملة رموش انه من طرف الزاوية الخارجية يكونوا طوال ومن قدام يكونوا قصار. ركبت الرموش، نطرت لينشف الجلو، بعديها عدت مرة تانية على الايلاينر. إذا بدكن أسماء البرودكتس اللي استعملتها لليوم بليز شيكوا صندوق الوصف تحت الفيديو، وما تنسوا تشوفوا الفيديوهات القديمة. وهيدا اللوك النهائي صبايا، أنا بحبكن كتير. بليز انتبهوا على حالكن. أنا بشوفكن بالفيديو الجاي. ما تنسوا أنه رح أعمل كمان لوك لمايا دياب. الفيديو الجاي رح يكون شوي مختلف لأنه رح نستعمل لون أزرق. ومن هلأ لشوفكن، أنا بحبكن كتير. انتبهوا على حالكن. باي باي.